اكولك شكو؟ مو قلت لك لا توصل للبيت ترى اكسر رجلك. انا خبرت تصير جاري ما يخالف، بس ما تطب البيت لا ما اسمح لك. خلف انا ما جاي عليك. على من؟ الخلفة اللي يشتغل عندي فوق بسطح وقع بالطرمه ورا مالتكم. قبر حتى قبر، وعلى مود هاي الشغلة جاي مقعدني الظهريه هي تافه. لخطيه خلي اشوفه خاف مات. وموتة الكلاب. ولك انا بعد ما اقدر اشوفك تدخل البيت بعد فعلتك الشنيعة، تاكل التفاحة الحمراء. جوري يا معود جوري وتعاي. طب جوا جوري. ها. الخلفة مالتهم ما قاع ورا البيت. يا. ويريد نطيح. اسمع ولك. يا. ترى ازرفه بالسكينة واشمره على بيتكم. صدق كذب خلاص خطيه خلي يشوف الرجال. ما علاقة. لك خاف مات بس خلي اشوفه خاف مات. هو ليش يسموه خلفه؟ هذا يوقع بالخلفيات دائما، هو هيك الخلفة. اقول لك عيني خلاص بس انطيني اياه خلي يكمل السطح عود انا اشمره اللي ورا. والله اموته وما انطيك اياه، قلت لك انا وياك حرب، اي شيء يوقع علي لو عليكم لا تجيني ولا اجيك. خلي نشوفه خلاص شو السالفة؟ لا تشوفيه. يا. الله يخليك خلاص ايش بيك؟ استغفر الله. روحي شوفيه. يلا راح اروح اشيك هذا الترك الخلفي اشوفه من شباك الحمام. إيه. انا تورطت صار عندي ترك ورا البيت. لك انت شلون من بشر انت؟ لك انت شنو انت؟ انا لو اكو اروع مني بالعالم كان ما سمعنا بهاي الكوارث الجاي تصير. عزل عزاني خلص هذا الرجال ممدد ورا البيت. ايش قلنا لك؟ يا يجوز مو مالتك، شنو اوصافه؟ ايش لابس؟ ايش لابس؟ إيه. تحكي عاد. ده خلي اتذكر هسه صديقي. مو مالتك مو مالتك. معوض انا مجال قميص رصاصي وبنطلون ابو الجعب. جوري روحي تاكد لابس قميص رصاصي وبنطلون والجعب. صار. بسرعة جوري بسرعة. عود. لان انا ترى يوميا وقع عندي خلفه. اي مرة كهربائي وقع، مرة صباغ، الا يعطونا اوصافهم يلا سلمه. من يقعون؟ يقعون على الترك اللي ورا البيت. ها؟ اكو شنو؟ هو هو اوقف ما سلمت اياه اذا ما يصلح لي شكو فطر بالحياطين. لك عمي ما يخالف بس دخول خلي اشوف. الحمام مش زي خروجه. لك خلي اشوفه خاف مات الرجال. ويطب طوب حتى لا يموت. اعطيك رقم ابو صفاء خوش خلفه، هذا اذا طاح عليه يعرفه راسا اسلمك اياه.